السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا كاميليا فريد ودي قناتي. هنبتدي الفيديو بتاعنا النهاردة بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله. النهاردة هنعمل مع بعض بسكوت سريع في الخلاط بمكونات بسيطة كده موجودة في البيت إن شاء الله، وهنعملهم ويلا بينا كده نعمله بسرعة بسرعة. هنسمي الله معانا هنا كده. بسم الله. شفشق الخلاط. هنحط في شفشق الخلاط بيضتين بدرجة حرارة الغرفة. طبعا هنحط بيض يبقى معانا ايه؟ فانيليا. يعني ربع معلقة كده صغيرة فانيليا. ومعايا هنا كوباية الا ربع سكر، ومعايا كوباية الا ربع زيت، وذرة ملح، يعني ذرة ملح صغيرة خالص بس. هنضرب بقى كل ده في الخلاط. انا بس عشان صوت الخلاط عالي هضربه وارجع لكم. انا هنا بقى ضربته، ولازم اتاكد ان السكر داب كويس قوي. تمام. هنجيب بقى المكونات الجافة بتاعتنا. معايا هنا بولة هحط فيها كوبايتين دقيق منخولين. تمام. حطهم. هننزل بس كده. ومعايا دي نص كوباية نشا. هحط بقى معلقة بيكنج باودر كبيرة. تمام. وهقلب بقى كل ده كده مع بعض. هو المفروض كوبايتين ونص، من كوبايتين ونص 3 دقيق، بس انا حطيت 2 وهنشوف الخليط هياخد معانا قد ايه. نحط بقى الخليط. هنقلب بقى. انا مش هعجن، انا عايزه ادخل المكونات في قلب الدقيق. هعجنها وارجع لكم. انا لميتها كده بس حاسه ان هي ايه، لسه ملزقه، عايزه يتحط فيها دقيق. فانا معايا كوبايه دقيق، هشوف هحط حبه حبه واشوف هاخد قد ايه. انزل بقى كده واشتغل بايدي. انا لميتها اهو، بس ايه، عايزه برضو دقيق تاني. كده انا حطيت نص كوبايه، حطيت ربع وربع بصوابع كده، عشان انا مش بعجن، بقول انا بلم بس. متنسوش يا جماعة ايه، نصلي على سيدنا رسولنا الكريم عليه أفضل الصلاة والسلام، ونحوقن ونستغفر وندعي لولادنا في الأيام المفترجة دي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا مصطفى. هاخد بقى النص الكوباية اللي فاضلة، هكمل وارجع لكم. أنا اهو خلصتها بقت كده اهي، شايفين؟
هاخد بقى جزء منها كده، نصها كده. وهحطه هنا وهعمله بالكاكاو. هعجنها بقى وارجع لك. انا هو عملتها بكاكاو، خدت مني حوالي معلقه ونص كاكاو، اللي هو الكاكاو الاسباني الخام. وهنحطها بقى دلوقتي، هنعمل بقى البيضه دي الاول. تمام. هجيب بقى صاج وادهنه بزيت او احط فيه ورق زيت. اهو انا دهنته اهو بالزيت. هاخد بقى حته صغيره كده، بسم الله. اهي بعملها بالطول كده اهو. مش عايزاها تبوظ قوي من تحت ومن فوق. عايز تعملي مدور اعملي، عايز تعملي ايه بيضاوي كده اعملي، اظبطي وهي كده. شايفه ان هي كبيره. اهو. وممكن نعملها مدوره كده اهي. انا بوريكي ده وبوريكي ده اهي. وهاجي بقى كده على الصاج. تمام. وبالمعلقه اهي اهي. ممكن اعملها برضو كده، وممكن بدي اللي هي قطعت البسكوت اهو. شايفين اهو. هكمل انا بقى وارجع له. انا خلصت هنا بقى الصاجين. ادي صاج اهو. وادي الصاج التاني. انا طبعا من اول ما بدأت انا مشغله الفرن من قبلها كده ب10 دقايق ربع ساعه على درجه حراره 180 او وسط، لو الفرن بتاعك عادي من غير درجه حراره. هروح بقى احطهم في الفرن ونرجع. رجعت لكم بقى بعد ما خلصت. دي كانت كل الكميه اللي احنا عملناها ب3 كوبايات دقيق. هم خدوا مني 3 كوبايات ومعلقتين بالظبط، يعني العجينه خدت مني 3 كوبايات ومعلقتين دقيق. تمام اهي. شايفين شايفين وطريه من جوه. عايزه اوريكم برضو دي اهي. شايفين. يا رب بقى كده ايه الفيديو بتاعي يعجبكم والطريقه بتاعتي تعجبكم. جربوها والله مش هتندموا، هتدعوا لي ان شاء الله. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا باذن الله. وما تنسوش تدعوا لي ولايك وسبسكرايب وكومنت حلو منكم كده بذكر الله ان شاء الله. واشوفكم الفيديو الجاي على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.